في سنة 1952 يوم 15 أغسطس وصل بلاغ لاسم الشرطة من سيدة اسمها إبريل. إبريل كان بيتملكها الرعب والخوف، وقالت إن الأموات عادوا للحياة وبيدوروا علينا، بيدوروا على سكان القرية. الست دي ما كانتش بتخرف وما كانش بيتهيأ لها، دي حقيقة حدثت بالفعل لقرية أشلي ولاية كانساس. الرعب ليه وجوه كتيرة، فخلينا نبدأ في قصة بعنوان اختفاء قرية أشلي بسكانها وظواهر خارقة للطبيعة. وانتوا عاملين ايه؟ قولولي رأيكم في الانترو الجديد ده أحسن ولا نرجع القديم؟ أنا منى ودي سكيري ستوري. في سنة 1952 حصل زلزال بقوة 8 ريختر. ولاية كانساس بالكامل حست بالزلزال ده، ولكن لما جمعوا معلومات عن الزلزال ده لقوه انه كان متمركز تحت قرية أشلي. عدد سكان القرية كان حوالي 700 شخص، وهي كانت قليلة جدا. لما وصلت الشرطة وفرق الإنقاذ هناك ما لقوش غير شق في الأرض. الشق ده كان حوالي 1000 متر، وكان عرضه حوالي 500 متر، وكانت مشتعلة منه النيران. فريق الإنقاذ فضل يدور على أي شخص من سكان البلدة، ولكن القرية كلها اختفت بالكامل حتى بأشخاصها، وكأنها لم تكن موجودة من الأساس. في يوم 30 أغسطس حصل زلزال تاني في نفس المنطقة، وهنا كانت المفاجأة. الشرطة لما راحت هناك لقوا ان الشق اللي كان موجود في الأرض ده اتقفل، كأن جه زلزال فتح الأرض وبلع البلدة كلها وقفلها تاني. لما بدأوا يسترجعوا الأحداث اللي حصلت قبل الزلزال لقوا أحداث كأنها فيلم رعب. لقوا ان كان في بلاغات كتيرة جدا من سكان قرية أشلي، وكلها عن حاجات غريبة. فمثلا يوم 8 قبل الكارثة ما تحصل بأسبوع شخص بلغ ان في حاجة غريبة جدا في السماء. بالمناسبة البلاغات دي كانت لمركز شرطة هايز، وهي قرية قريبة جدا من قرية أشلي، وده لأن أشلي من كتر ما كانت قرية صغيرة قوي على نفسها ما كانش فيها مركز شرطة أصلا. المتصل قال إن في فتحة أو ثقب في السماء وكان باللون الأسود. بعدها بحوالي ربع ساعة جالهم بلاغات كتيرة جدا بنفس الموضوع، والأغرب إن مفيش ولا قرية قريبة من أشلي شافت نفس الحاجة اللي هم شايفينها في السماء. فقرروا إنهم هيرسلوا شرطي علشان يشوف إيه الحكاية. المسافة اللي كانت ما بين هايز وما بين أشلي كانت عبارة عن طريق واحد مستقيم، ولا في يمين ولا في شمال. الشرطي ده فضل ماشي على الطريق اللي هيوصله بأشلي، ولكن في الحقيقة في كل مرة كان بيلاقي نفسه رجع لهايز تاني اللي لسه خارج منها أصلا، وكأن الطريق بيلف مع نفسه وبيرجعه لنقطة البداية. استمرت الاتصالات للمركز ده بالآلاف، وكلهم كانوا بيقولوا إن الثقب ده بدأ يكبر. الشرطة نبهت عليهم إن محدش يخرج من بيته إلا للضرورة. في نفس اليوم جالهم اتصال من سيدة بتبلغ عن اختفاء جيرانها بالكامل اختفوا. كانوا مكونين من أب وأم وطفلين، والغريبة ان رجال الشرطة كانوا واقفين على اول الطريق ومحدش خرج من هناك. طب هم راحوا فين؟ يوم 10 أغسطس الساعة 7 الصبح جالهم بلاغ تاني ان القرية كلها في ظلام دامس، مفيش ولا مصدر للنور. الشمس حرفيا ما طلعتش عليهم. في نفس اليوم قررت ولاية كانساس نفسها انها ترسل طيارات علشان ترصد ايه اللي بيحصل هناك. وهنا كانت المفاجأة، الطيارات لما راحت هناك ما لقيتش القرية مش موجودة، كأنها ما اتبنتش، صحراء. هنا بدأت أسئلة تتمحور في ازاي، والاتصالات اللي بتيجي دي بتيجي منين، والثقب اللي في السما ده هو فين. يوم 11 اتصلت واحدة تعمل بلاغ، ومن هنا اتحول الموضوع
من مجرد بلاغات لرعب. الست دي قالت ان بنتها قاعدة بتتكلم مع ابوها واللي اصلا مات من 3 سنين، وبعدين البنت كانت مصرة ان هي تفتح الباب وتخرج في الظلام ده، ولما الام سألتها هي رايحة فين قالت لها رايحة لبابا. بعديها على طول جه بلاغ ان كل اطفال القرية عايزين يخرجوا في الظلام، والوضع موقفش على كده بل ازداد الامر سوءا. تاني يوم تم الابلاغ عن فقدان 217 طفل. شرطة هايز نبهت عليهم وقالت محدش يخرج من بيته ولا حتى علشان يدور على طفله. يوم 13 جالهم بلاغ من راجل عجوز عن وجود حريق في جنوب القرية، ومن كتر ما الحريق ده عالي وصل لحد السماء، وشبه المنظر وقال ان الثقب ده كأنه بيشفط النار او كأنه بيبتلعها، وقال كمان ان الحريق بدأ يسحب ناحية الشمال. والمشكلة ان محدش من القرى اللي حواليهم شافوا الحريق ده اصلا ولا حتى الدخان بتاعه. يوم 15 اخر مكالمة وصلت لشرطة هايز، وكانت من سيدة بتدعى إبريل. إبريل كانت مرعوبة وهي بتتكلم، وكانت بتطلب النجدة. لما الضابط حاول يفهم منها ايه اللي بيحصل قالت له لقد عاد ابني من الموت. ايه رأيكم لما نسمع مع بعض المكالمة التمثيلية؟ Hello? Yes, hello? Ma'am, who am I speaking with? My name is April. April Foster. Please, sir, please help me. What is happening, ma'am? Last night they came back. Ma'am, I'm going to need you to... Last night they came back! Ma'am, I'm going to need you to calm down and speak clearly. What happened? Who came back? Everyone. Everyone? They all came in the fire. What do you mean, everyone? My son. I saw my son last night. He was walking. He was walking down the street. He was burned. Jesus Christ, he was burned. Ma'am, He died last year. I raised him since he was a baby. He was just me and him. I told him to watch for cars when he rode his bike, but he never wanted to listen. Ma'am, what you're saying isn't making any sense. You said everyone Are you came back? fucking listening to me? Everyone! Everyone came back. Everyone who died or went missing, they're back. And they're looking for us. Ma'am. He said, Mommy, I'm okay now. See? I can walk again. Where are you, Mommy? I want to see you. Ma'am, where are you now? Are you safe? I'm hiding, just like everyone else. We saw them coming through the fields, and some people opened their doors to us, God, screaming. I don't know what happened to them, but their houses caught fire and they caved in. I have my curtains drawn. I'm in the closet right now and... Ma'am, is everything all right? Are you okay? Ma'am? Oh my Ma'am! God. Something just came out. Ma'am, stay as quiet as you can. Don't make a sound. Stay absolutely still. Don't leave. Stay quiet. مام؟ ودي كانت آخر حاجة أو آخر معلومة خرجت من قرية أشلي.
بعدها القرية اختفت تماما، اختفت حتى من سجلات ولاية كانساس نفسها. مفيش ولا أي معلومة ولا أي دليل على وجود قرية باسم أشلي في ولاية كانساس، وكأنها لم تكن. 700 شخص بين 217 طفل دخلوا في عداد الموتى، ولحد الآن محدش يعرف عنهم حاجة، ومحدش يعرف ايه سبب الظاهرة دي. لو عجبك الفيديو ومستني تسمع اكتر عن الماورائيات والقتل المتسلسل، ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس، واشوفكم في فيديو جديد بإذن الله.